شمرها همين الشمره، بحيث طلع من الباب طلع الفراش. احكي لك على التسفيرات مالتنا بانهم من طبوا علينا الشرطه، احنا كنا كلش صغار، انا 7 سنين، اخوي 4 سنين صغير، واللاخ سنتين وشويه، واختي ترضع على صدر امي 7 اشهر عمرها، بحيث كنا خالين صينية دناكل اكل. اجى الضابط جوا وشاف الصينية دنتعشى وشال الشمر هيك لزمها برجله ودفرها على السماوات. يعني احنا ما شفنا وين طار هذا الاكل، وين صار، على السقف ونزل لنا جوا. ابويا قال له: ايش تسوي؟ قال: انت مو عراقي. قال: شلون انا مو عراقي؟ انا اربع جناسي عراقية عندي، وابويا عراقي وجدي عراقي. فامي خطيه المسكينة ويا اربع جهال خلت فد مخده وبطانيتين شدته، وقالت يعني الطريق جهالي حتى خطيه شوية جو بارد. صدق هذاك همينه شمرها همين الشمره، بحيث طلع من الباب طلع الفراش. قالت: ليش تسوي؟ اطفالي صغار هذول يستبردون، ما تشوفوهم؟ الكبيرة مالتهم عمرها 7 سنين. قال: لا، هناك منتظريكم منتظريكم، انتم مو عراقيين، قشايه ما عندكم حق تطلعون من بيتكم انتم.